طبعا في التقاعد تقاعدتنا قبله وهو تقاعد عاد انا وياه تقاعدنا انا تقاعد قبله بسنه وهو تقاعد بعدي فعاد اقول له ابيات من باب المداعبه ومن باب اسلم اي نعم يقول جانا التقاعد انا وياك يا ضيبي ونرتاح من صفة العسكر وماضيها نرتاح من صفة العسكر وماضيها وانسى فرض الله اللي عالم الغيب ونتبع هوى النفس دام الله معافيها نتبع هوى النفس دام الله معافيها ونبعد عن اللي يتشذب في العراجيبي في كل مجلس عيوب الناس تبديها في كل مجلس عيوب الناس تبديها نذهب شمال وجنوب ونتعب الجيب ونمشي بدار نتهيض من مشافيها نمشي بدار نتهيض من مشافيها أرض بها مطار ولا فيها عذريبي وتمد شوفك مع الخضرة وواديها وتمد عينك مع الخضرة وواديها يقولوا على يمينك خوي خالي العيبي وشار الهجين مع خطوط مسريها وعلى يمينك خوي خالي العيب وشار الهجين مع خطوط مسريها ومجهز كل ما تحتاج الذيب ورمسك بعيد عن الديره ومبانيها يا سلام ومجهز كل ما تحتاج الذيب ورمسك بعيد عن الديره ومبانيها وتنسى هموم مغيرة كثر الشيب وتكثر مشاكل كلا صرت بحراويها يا سلام أبعد على الدين صح صح وتنسى هموم وتنسى هموم مغيرة كثر الشيب وتكثر مشاكلك لا صرت بحراويها وتحط زدرك على النار ومراكيب وتسهر مع الجدي والسبع تراعيها يا سلام والصبح سنك تدور لك مذهيبي محلى حياة البدو لو الشقى فيها الليالي في الحر تشويها الملاهيبي والليالي في البرد ناره ما يطفيها الله وهذه نصيحة تقبل من تجاربي واسمع نصيحة أخوك ولا تخليها يا سلام يا سلام ما شاء الله نايف صوته فيه أصالة كذا فيه خواضة نجدي